من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب بسم الله الرحمن الرحيم وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد
حالك يا حبيبي. حالك مش مصطفى. ادخلوها بسلام لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب لمن فاصبر على
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار فاصبر وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم ولقد خلقنا السماوات والأرض ولقد خلقنا السماوات بحمد ربك قبل
يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج ذلك يوم يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير ذلك يوم الخروج إنا نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر
فيها والحب ذو العصف والريحان صدق صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين الذاكرين. تلاوة القرآنية المباركة أشرف في رحابها من القارئين الكريم له فضيلة القارئ الشيخ مصطفى عبد العزيز أبو عمرو القارئ والمقيم بمدينة السباع مركز بنها الأيوبية. سجلت عبر أسير إذاعتنا الخارجية والهندسة الصوتية صاحبها الحاج أحمد